السلام عليكم، اهلا وسهلا حبات القلب. كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو نتوما في اتم الصحة والعافيه، فرحانات سعيدات ناشطات ماشطات هنين هنين صحيحه الامور الحمد لله. كنكون فرحانة وانا كنصور معكم اي فيديو، كنتلاقى مع خواتاتي وصحاباتي وحتى الميمات الغاليات على قلوبنا بدعواتهم واقفين معنا. الميمات هما كل شيء، بلا بهم ما كاين والو. الله يطول لينا في عمرهم ويحفظهم، واللي توفاو لوالديه الله يعطيهم الجنة. الله ييسر لينا وييسر ليكم وييسر جميع الامة الاسلامية. الله يبارك لي ويبارك لكم في رزقكم في صحيحتكم في وقتكم. الله يعطيني ويعطيكم الخير ويبعد عليا وعليكم شر خلقه، امين يا رب العالمين. ونهار جديد وفيديو جديد، ومرحبا بكم من جديد على قناتي وقناتكم سلطانة النساء الحدقات. اش كتعاودوا؟ اخبارنا عزيز عليكم، وليداتكم والديكم الله يحفظكم. ونهار جديد وفيديو جديد، ومرحبا بكم من جديد على قناتي وقناتكم سلطانة النساء قناة الشهيوات. غادي نحضر للعشاء اومليت بالكاشير او بالكاشير البنات والبيض والطون. قلت لي مانا هكذا نشاركها مع البنات. كتحير اختي اش توجدي للعشاء، دائما مع السهل والبسيط، شي حاجة البنات اقتصادية وبنينه، والاهم كتجي البنات بنه ما تشبعوش منها، كتجي لذيذة لذيذة لذيذة. نبداو الفيديو ديالنا كالعادة بالصلاة والسلام على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله على بركة الله. مع المقادير عندي جوج حبات فلفله خضراء مقطعه مكعبات، جوج حبات فلفله حمراء مقطعه مكعبات صغيرة، لا عندك حتى الفلفله صفراء يمكن تضيفيها. عندي هنا الكاشير اللي مقطع مكعبات صغيرة، 3 حبات البيض، البيض البنات كيبقى على حسب عدد الافراد، بصيله اللي غنشلل رقيق، وجوج حبات ديال المطيشه غنقطعهم مكعبات. بالنسبة للتوابل، ملح حسب الذوق، شوية التحميره، فلفله حمراء، شوية الابزار فلفل اسود، وشوية د الحار. عندنا هنا المعدنوس وهنا الطون. البنات شاهدوا الفيديو من اول لاخر، فرجه ممتعة. درت البنات البصيله باش تشحر، توصلوا على اللون الذهبي. نقطع باش رديتها البنات مشى. المهم خواتاتي جربوا هذه الطريقة هذه ديال هاد لومليت، اكيد غتنجحكم من اول تجربه. ولا عندك اختي الحبيبة دابا هاد المقادير نوضي دابا حضريها، كتجي البنات بنينه اقتصادية ما تشبعوش منها، ولا اروع من الذ ما يكون. حتى نحصلوا البنات على اللون الذهبي. من بعد هاد الناس ما تشحرت لنا البصيله، غادي نضيف فلفله خضراء مكعبات صغيرة، وغنضيف الفلفله حمراء. البنات اللي عندكم غير فلفله خضراء يمكنكم ديروها ولا فلفله حمراء، يعني ماشي يعني واخا ما يعني غير فلفله وحده كانت عندك ديريها. نخليهم يتشحروا، الوليدات كيحماقوا على الكاشير، كيحماق على الكبار والصغار. اومليت خفيفة ظريفة، نتمنى دائما يكون عندكم ظنكم اي فيديو حطيت ينال اعجابكم. ومرحبا والف مليون مرحبا بالتبعات ديالي في القناة. كنقولكم تنوروني وتشرفوني، كما تاج على راسي في مدينة راسي. الله يكثر بكم، الله يحفظكم. وكلمه الشكر قليله حقكم على دعمكم على تشجيعاتكم يا اغلى عائلة، كما عائلتي الثانية. اختي الحبيبة كتسايني وصلتي حتى دابا ومازال اختي الحبيبة ما اشتركتي في قناتي، اشتركي اختي الحبيبة في قناتي وقناتكم سلطانة النساء، وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، وهكذا تكبر العائلة ديالنا. دعمونا البنات، الدعم ديالكم كيهمني، لا يخطيكم. حرا فلفله خضرا وفلفله حمراء كتجي بنينه البنات. ونوعو هكذا في العشاء ديالنا، اقتراح العشاء ساهله ماهله. الا جربتيها غتولي هي المعتمدة عندك هاد الوصفة. البنات، بعد ما تشحرت لنا الفلفله خضراء وحمراء، غنضيف مطيشه قطعتها مكعبات. اخواتاتي، هاد المطيشه نخليها اخواتاتي تشحر. غنضيف دابا اخواتاتي العطريه، بزاف التحميره والملحه والابزار الاسود والفلفل الحار. اخواتاتي، غنخلط كلشي باش جميع العناصر مع بعضياتها حتى تشرب لي العطريه. خلي هادشي يتشحر. تجي لذيذة. خيتي اللي كتشوفي ما تنسيش الباي والصومي واذكار المساء وتقراي القران ودي عليا الصباح، غتحسي بالطاقة الايجابية، بالحيويه والنشاط. وديما شعارنا انساي الهم ينساك، الحاجة اللي تقلق ما تفكريش فيها. نبداو نهارنا بالتوكل على الله سبحانه وتعالى، واللي مرضي الوالدين عمر ربي ما يخيب. البنات، راني نسيت ما قلتلكمش المقادير. البطاطا مسلوقة اللي قطعتها مكعبات، غنضيفها دابا المطيشه مع المطيشه تاع الشحال. ضفت البنات البطاطا مسلوقة اللي مقطعه مكعبات، غنضيف لها حتى هي العطريه، التحميره، الملحة، الابزار، الفلفل الاسود والحار. خلي هاد المسائل تشحر لنا، كتجي بنينه البنات هاد l'omelette ديال الكاشير والمطيشه والطون الفلفل ولا اروع. جربوها واللي جربت فيكم تخليكم انا جربوها. شحرنا ونرجع معاكم البنات. بعد ما تشحرت لنا البطاطا تخلات لنا جميع العناصر تخلات، غنخليها في الطبسيل نكمل معاكم. خديت 3 البيضات البنات، كيتبقى الكمية ديال البيض على حسب عدد الافراد. خلطتهم بال fouet البنات، ضفت لهم الملحة والابزار والحار والتحميره، ضفت لهم البنات الربيع. كاشير، خلط هادشي. هادي البنات الفلفله والبصله اللي شحرت، غنضيفهم لهاد الخليط البيض. غنخلط هادشي مزيان البنات. غنضيف دابا الطون البنات، نخلط هادشي مزيان، نخلط ونرجع معكم البنات. من بعد ما خلطت الخليط ديالي درتو دابا في المقله، غنردو فوق البوطه البنات. رديت لومليت ديالي فوق البوطه، خليكم معنا باش تشوفوا الشكل النهائي اروع والذ اومليت من الذ ما يكون. الكاشير وبطاطا وفلفله ومطيشه ما تشبعوش منها والطون. ها نتوما معنا البنات. البنات، هو الشكل النهائي ديال الاومليت ديالنا بالبيض والطون على حقها وطريقها، ما تشبعوش منها. تفضلوا معنا الكبيدات، نتمنى انكم تجربوها واكيد غتجربوها وتردوا علينا الاخبار. اشتركوا في قناتي وقناتكم سلطانة النساء وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. بارطاجيو الفيديو مع الاحباب اصدقاء اكثر تعم الفائدة. ما سخيتش بكم، نسمعكم لهذا الفيديو. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، راكم ديما في القلب حنا القلب. خليكم من هنا وراحة البال، مع السلامة.